بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. الجولة قبل الإفطار إن شاء الله. المهم غادي نمشي نجيبو واحد شوية ديال الخيزو عند واحد السيد هنا. المهم غادي نشوف تما ونشوف شي حوايج اخرين بلا خيزو. هذا ما كان، وتحياتي لكم. المهم الفيديو الاخر اللي درت ما عرفتش كاع شنو اليوتيوب، المهم دار معايا شي قلب خايب. المهم اليوتيوب دابا كيقترح الفيديو على الناس هكا في يوتيوب يتفرجوا فيه، وصل فيه ال clic على مرات الظهور 16%، وما عمرني كاع وصلت لهذا الرقم، ولكن المشاهدات والو. داكشي كيعني ان اليوتيوب ما اقترحوش بزاف. المهم الفيديو خدمت عليه ولكن والو ما عرفت. المهم حتى الاخر، كاين السبب اخر اللي هو انني ما كنشرش بزاف على اليوتيوب يمكن، ولكن المهم ان شاء الله غادي نحسنوا الامور هادي. ولكن انا ما راه ما غاديش نمل وغادي نحط لا واخا نحط فيديو ويجيني فيه مشاهده واحده، هذا ما كان. ولكن قبل ما نمشي لليل باش نجيب خيزو ضروري نضربو شي طليله على هذا ال barrage هذا. شحال هادي ما شدناش، شحال هادي ما طليتش عليه. المهم نشوف. واو الماء ما بقاش فيه النيت، باقي فيه واحد شويه ان شاء الله اعلم. المهم هاد ال barrage هذا راه كان عامر هادشي كامل بالماء، ولكن دابا فين مشى الله اعلم، باقي فيه واحد شويه ليه ربما غادي يبان لكم. الله العظيم الا سبحان الله العظيم هادشي كاع وباقي فيه شي شويه ديال. المهم لو كان هادشي كاع يحرتو شي واحد يزرعو هادشي اللي صالح ليه هذا. المهم غادي نمشي نرجع دابا نشوف خيزو. المهم غادي نمشي دابا الموتور هنا، غادي نمشي نجيب ان شاء الله الخيزو ديالي هنا. عافية. المهم هنايا راه تلاقيت مع مولاي قال لي سير حيد خيزو. الله يجازيه بخير. المهم غادي نوريكم شنو زرعنا. المهم دابا راه وصلت لهنا، ها الفصة، هذه هي الفصة وها هي الجلبانة هنا، هذه الجلبانة ها هي، ها هي الجلبانة، ها هي. والله من رمضان نتلاقاو معكم ندير شي طاجين ديال الجلبانة شي بلاصة. المهم هذا ما كان، ما علاقاش يوتيوب كيبغي الاستمرارية، ولا أنا مع الصراحة مؤخرا ما عنديش الوقت بزاف. خصك دير هنا، ولكن ما كاين مشكل، مرة مرة خصك تسرق من الوقت ديالك شي شوية وتصور شي حاجة. وهذا ما كان. بسم الله يا ربي، هيدو خزم بسم الله. هي طبيعية وبيو 100%، صحية، ما فيها لا لي زونغري، ما فيها لا مواد كيماوية مسرطنة لا والو. ها هي طبيعية 100% والحمد لله. غنحيد واحد شوية، شي مرات راه كنجي عندي كيعمر لي كاع السكر، ولكن انا دابا غادي نحيد واحد شوية حتى شي نهار اخر فاش يكون نرجع عندك. ها هو واحد الجوج، جوج، تبارك الله ما شاء الله، 100% طبيعي. ها هو. دابا ما عنديش الوقت بزاف، خاصني نمشي نريح. هذا مكان غادي نديكم عاوتاني بلاصة اخرى. دابا ها باش كيسقي، ها الماء فين كيخرج في هاد القادوس هذا، وها الماء، البير، ها البير. ما عرفتش واش غادي يبان لكم الماء. وها البير مغطي على حسب، ربما يدير شي واحد هنا ولا. ها هو الفول، شتي الفول واخا قصير هو تبارك الله راه طلع النواره ديالو. شوفي ها هي كلشي bio، كلشي فيه غير هاد الغبار هذا. كنغسل يدينا هنا، ما بغيتش نغسل في الماء الاخر لحقاش شي واحد ربما عرفتش في الليل ولا ما يلقاش غير هذاك الماء هذا، سواء كان حيوان ولا بنادم ولا شي حاجة. حتى دابا فاش كيبردوها في هاد البيت هذا كيقول ليه في الجنوب الشرقي، بالنسبة عندنا كنقول له بوهدم، اما المناطق ديال التافيلات والاخر كيقول له بيدو مخيش. هذا مكان هو خيش ديالنا، تبارك الله ما شاء الله. شوف الحمد لله، هذه الفلفله هي بلاتي، راه قال لي راه كاين القزبور هنايا ولا ما عندناش. المهم هذا يلا سقا، ما غاديش نوض عليه، هذه تما راه يلا سقا، هذا ما يمكنش ليك تقيس لي هذاك التراب ديالو على حقاش هكاك. هو الفول الطويل هذا راه هذا داروه هو الاول، داكشي علاش ناض هكا، علاش كيكون طويل. اما الاخر هذاك راه مازوزي كنقول ليه، داكشي علاش كيكون قصير. ها هو الفول كيبان فيه. المهم ها هو البيو ديال المنطقة، ها هي واحد البيت من اللي هي شتيها، واحد بويت تما ما عرفاش شنو كيديروا فيه. الله الله، هي شكون كيعرف شنو هادشي هذا. المهم الخيط فهنا، المهم كيربط فيه شي حاجة، اللي كيعرف شنو كاين هنا يقولها لنا في التعليق. المهم حتى شي نهار اخر فشي بلاصة. المهم دابا راه قرب الفطور وعندي واحد ال service اخر ضروري خاصني نمشي نقضيه، من بعد غادي تشوفوا فين غادي. دابا فين جيت دابا باش نسد انا الساعة دابا 6:02، دابا راه خصني نسد مع 2 مع 6. المهم دابا خصني نهبط دابا نسد الحلقة مزيان بلاد مال على حقاش دابا عندي النوبة ديال الماء. بسم الله. كيفاش دابا كنسدو هذا؟ كنهزو هذا كنقولو ليه اوفتيل. الله الله يا بلاتي كنهز ليه، خصني دابا ندقو بهذا. بسم الله. وهادي دابا غادي نخليها تبات هنا، ما عندها فين تمشي.